عليكم، تحية نضالية لجميع الأحرار، أخوتي المغاربة، أهلا وسهلا وألف مرحبا بكم. اليوم غادي نزولا عند رغبة واحد العدد ديال الناس من البوادي العربيات. طلبوني قالوا لي تشفين، راه حنا بعض المرات ما كنفهموش يعني شي حوايج، يا ريت تكون تزيد تبسطهم، والناس اللي باغا تفهم بيان سور علاش مثلا كنقولوا حنا هاد الانتخابات ما غاديكش بعيد. علاش في 2011 كنا كنقولوا راه ما غيكون لا محاربه الفساد، وها اليوم كنعاودوها في 2021 ما يمكنش لك تحارب الفساد، وهذا الدليل غنعطيه لك تفهموا. ما عمرنا ما غيمكن لينا نحاربوا الفساد الا ما فرقناش السلطات، وهنا غادي نشوفوا هاد السلطات اللي عند الملك وباش الناس تزيد تفهم. اذا هنا كي كتشوفوا هذا هو الملك ياك. اش كيدير الملك؟ الملك في الدستور، من خلال الدستور اللي دار لينا هو، وانت اخويا المغربيين غادي مشيتي صوتي على الدستور راك صوتي على خلاضارك، لان هذاك الدستور عمر ولا عمر غادي يكون في صالحك، بل هو كله في صالح الملك والملكيه، وهانت غادي تفهم علاش. هنا عندنا لو بوفوار جوديسيير بمعنى السلطه القضائيه، بوفوار اكزيكتيف السلطه التشريعيه، لا التنفيذيه، والبوفوار ليجيسلاتيف هو السلطه التشريعيه اللي هو البرلمان، وهنا هنا اكزيكتيف هو الحكومه، الاخر هو سميتو. اذا هنا الملك هو اللي كيعين بيان سور 6 من 12 المومبر اللي كيكونوا في لو كونسي كونستيتيسيونيل اللي هو المجلس الدستوري ياك، اللي كي اللي كي يدير حتى جميع القوانين والقوانين اللي كاينه، يعني لي ريغلومون، فهمتيني، لي لوا اي لي ريغلومون هو اللي كيشرف عليها. حتى دوك السته الاخرين غادي يلقاو بان الملك هو اللي كيعينهم. انت غادي تشوف من بعد في بلاصه اخرى الملك هو يترأس المجلس الاعلى للسلطه القضائيه، بمعنى هو اللي يعين القضاة، هو اللي كيجري على القضاة، فهمتيني، وهو اللي كيرقعهم في حاله ما كانوا يترقعوا، اللي هو اذا هنا السلطه القضائيه دائما هي بيديه. هنا كنلقاو الملك هو اللي كي نومي، يعني الغوفرنمون هو اللي كيعين الحكومه ياك، اللي كتمشي السلطه يعني التنفيذيه. هادشي بلاتي الخطره حيت ما سميتو اوكي. الملك دائما هو اللي كيترأس المجلس الوزاري، بمعنى هو رئيس فوق رئيس الوزراء، هو اللي كيترأس هذاك المجلس الوزاري اللي ما كيتكونش من جميع الوزراء، كيتكون من بعض الوزراء طبعا. واش كيدير هذا المجلس؟ هذا هو اللي كيعطي التوجهات الاستراتيجيه، بمعنى راه الملك هو اللي كيديسيدي اشنو غادي يكون في البلاد. نوميناسيون او بوست كلي دو ليتا، هو اللي كيعين لي بوست الحساسين المهمين في الدوله، وهنا غادي نرجعوا حتى دوك السته الاخرين ياك بما فيهم، ويعني مثل السفراء، واحد العدد من يعني حتى ما يسمي مدير لو سي بي ومدير المخابرات، وهاد المسائل كلها هو اللي كيعينها، بمعنى هو هذاك اللي كيعزل، هو اللي كيعزل هذوك اللي دايرين به. الناس اللي كتجي تقول لي لا وراه الملك زوين، هو اللي والا كان هو زوين وكيعين الناس الخايبين، بمعنى راه مزكع عليا، ما يمكنش تكون انت مزيان تعين الناس اللي هما مزيانينش ياك. دائما هذا المجلس الوزاري اش كيدير؟ هو اللي كيدير لا لوا دو فينونس، هو اللي كيعين الميزانيه ديال القصر والميزانيات كلها اللي في الدوله، بمعنى الملك دائما هو من يعين لك الميزانيه
كياخذ لينا 850 مليون في النهار هادي على القصور ديالو، ياك؟ حتى شي دوله في العالم ما كتخسر على 850 مليون في النهار، بمعنى 8.5 مليون ديال الدرهم يوميا. راه هادي بوحدها خص الواحد يوقف عندها الخوت، لان حتى شي دوله ما دايراها في العالم باسره، بما في ذلك الدول اللي متقدمه، ياك؟ مثل الانجليز، ما قارنة ما انتم عزيزي يقارنوا زعما بحال الانجليز بحال اسبانيا، واسبانيا والانجليز راه كتخسر 25 مره اقل من هاد لو شيف اللي ذكرنا دابا على الملكيه ديالها، ياك؟ دائما هذا المجلس الوزاري هو اللي كيبلور حتى القوانين، يعني في اطار الارتيكل 71، ياك؟ ومن ثم كيمشي هاد المسائل ثلاثه كتمشي كيصيفطهم لا لوا فينونسي، كيصيفطها للسلطه التشريعيه للبرلمان. البرلمان بيان سور كيوافق عليها مباشره. علاش؟ لان الا ما وافقوش عليها هذيك الجهه في البرلمان غادي تمشي في حالها، لان الملك دائما هو اللي يقبل يعني ان يكون حزب او يكون يعني هو اللي كيعطي حتى الرخصه للحزب انه يتكون، يقبلوا ولا ما يقبلوش، ويقدر يجري عليه ويقدر يسد حتى البرلمان ويجري على البرلمان كله وقت ما بغى. اذا حتى هذوك البرلمانيين، وهنا السؤال المطرح لهذاك الاخ اللي هو دايرين عليه حاله، فهمتيني، اللي من قلميم، اللي قال لك سقطوه ما سقطوه في طلعت تاكل كرموس ونزل شكون قالها لك، يعني ماذا كنت كتنتظر؟ ولو احنا ما تنجحوك مثلا، ياك؟ شنو كنتي كتنتظر غادي دير وانت عارف بان السلطه كلها بيد الملك؟ وبيد المافيا واخنوش. راكم شفتوا اخنوش حتى بوسليد ما كيبوسوش. علاش؟ لان قلتها لكم شحال مره، راه نسيبه ومن المقربين اليه. نجيو لهنا. الملك دائما، شوف شحال من سلطه عند الملك، هو لو كوموندون سوبريم دي فورس مغربيغ رويال، يعني هو رئيس المجلس العسكري المغربي، يعني رئيس القوات المغربيه العسكريه المغربيه، ياك؟ هو اللي كيعين الجنرالات، ياك؟ هو اللي كيقيلهم في الشكل بحال يعني، ومن تما كيمشي يتنفذ داك الشيء، لو بوغ اكزيكتيف، ياك؟ هنا الملك دائما هو يترأس المجلس الاعلى او المجلس الامني، ياك؟ اللي كيحدد السياسه الداخليه والسياسه الخارجيه، بمعنى من يدور السياسه المغربيه راه هو الملك. عباد الله، واش هاد الشيء صاحبي باقيين حنا في 2021 وهاد الشيء راه هضرنا عليه في 2011، مازال البشر اخويا ما فهموش. وتقول لي غتحارب الفساد؟ اش غتحارب الفساد؟ كتضحك على راسك، وانت الفساد عارفه في الملك وفي الملكه وما عندكش. لان المشكل وهو من هنا، مادام ان السلطات كلها عند الملك، راه حتى حد ما كيحاسبو، راه يدير ما بغا. راه اي واحد نجيبو كاع حتى احسن انسان فوق الكره الارضيه ونعطيوه هاد السلطات كلها، ما عرف راسو ما غاديش يتحاسب، راه غادي يدير ما بغا صاحبي. ما عليناش. اذا السياسه الداخليه ولا الخارجيه يحددها الملك، اوكي؟ وهنا عاوتاني الملك هو رئيس المجلس الديني، يعني السلطه الدينيه، بمعنى هو رئيس كيف يقول لي راه عنده واحد السميه خاصه، هو ما عليناش. هو المهم هو المجلس الاعلى
الشؤون الدينيه وديال سميتو امارات المؤمنين. وهنا امارات المؤمنين اشنو كتستافد منها انت اخويا المغربي؟ ما عرفتش. هذا سؤال كنطرحه. هذا سؤال كنطرحه. هو اللي كيخرج لك الفتاوى ياك، ومن تما كيصيفطها البرلمان اللي كيصيفط هادشي البرلمان هما عارفين منين جاي. علاش كنقول لك راهم كلهم شركاء في الجريمه. الخوت راه اي واحد يساهم في هادشي خصو يكون في السلطه القضائيه ولا السلطه التشريعيه ولا السلطه التنفيذيه، هو يساهم في جريمه في حق الشعب المغربي. لأن هو هذا في حد ذاتها راه جريمه في حق الشعب المغربي اللي كتعطي الحق للمالك يدير ما بغا بدون محاسبه بدون مراقبه، وكتعطيهم حتى هما كياكلوا معاه داك الشيء الفتات ديالو اللي كيشاط عليه، ولا راه عطيهم واحد الطرف من الكعكه هو راه واخد الطرف الكبير ديال الكعكه. اذا هاد الدول باش زادت لقدام اخويا راه ما يمكنش لك تزيد لقدام. السي سليمي والدكاتره في العلوم السياسيه واللي مازال عاد مشاو يقراو السياسه ولا ما نعرف شنو، راه ما يمكنش ليك تحارب الفساد مادام جميع السلطات عند الملك. باش يمكن ليك تحارب الفساد، انا غنعاودها ل 700,000 مره لان انا هضرتي طلعت ليا في راسي، خاص هذا الشيء يتفرق هكذا. والسلطه نديرو مثلا في الجمهوريه اللي كنحلموا بها حنا، نديرو هذا هو الرئيس ياك. هذا الرئيس ما خصش يكون عندنا السلطات بتاتا، باش بلا ما يجي شي واحد يقول لي انت فين باغي تحكم وباغي تولي ملك وشي هضره ما عرف اخا كي كتجيهم باغي تولي ملك. وحتى راه حنا كندابكو باش نتايا المغربي واللي عندك الحق انك انت تولي تسير الدوله الا بغيتي عندك كفاءات، علاش لا. اذا كيف قلنا الرئيس خص يكون عنده السلطات اللي هي محدوده، وفي نفس الوقت ما كيتدخلش هو في السلطه يعني القضائيه. علاش؟ لانك يمكن لها تحاسبو في اي وقت. اما الا كان هو يترأسها كيفاش بغيتي انت تحاسبو؟ كيفاش هذا القضاء غادي يحاسب رئيس المجلس الاعلى للقضاء هو اللي كيكوموندي فيه؟ ما يمكنش اصاحبي. اذا هنا هاد السلطات بثلاثه فهمتيني خاصها تكون منعزله، لا على الملك ولا على الرئيس، ما يتحكمش فيها الرئيس. تكون هي كل سلطه مستقله تراقب وتحاسب السلطات الاخرى، شي كيحاسب شي، فهمتيني؟ لا سياسيا ولا حتى قضائيا في حاله ما اذا ثبت يعني فساد او استغلال ديال شي حاجه أو بمعنى ان مثلا المالك لو بغينا نحاسبوه او اي مسؤول من هادو اللي كيعينهم الملك، علاش كتشوف حتى شي واحد اللي كيتحاسب؟ لان اصلا ما عندكش قضاء مستقل. كون كان عندك قضاء مستقل، هذا القضاء المستقل كيقدر يحاسب راسو براسو. بمعنى اي قاضي كيشوف مثل ما دارت الطاليان مثلا في المافيا وفي يعني لمحاربه المافيا داكشي، راه كانوا قضاة داخلين حتى هما ووزراء و في المافيا. اذا شكون اللي ناضوا لهم؟ ناضوا لهم جوج القضاة. هنا
في هذه الحالة ناضوا يحاسبون كيجيو القضاة الآخرين المحاكمة. علاش؟ لأنه قضاء نزيه مثل فرنسا. ياك كتعيا محمد السادس ما تمشي تشري في الأسهم وتشري في الوسامات الحموشي، ونقول الحموشي حط رجليه في فرنسا. علاش فرنسا كتحاسب يعني رئيس الجمهورية ملي كيسالي، ولا حتى في الوقيته اللي كيكون سميتو، لأن هو القضاء هو بنفسه هو السلطة، هو يراقب ويحاسب ويحاكم الفساد. بهذه الطريقة يمكن ليك تحارب الفساد. نفس الشكل هنا فيما يخص السلطة التنفيذية نورمالمون. علاش حنا دايرين انتخابات؟ راه خاص يطلع واحد الحزب ويجيب لنا واحد البرنامج، فهمتيني؟ وهذاك البرنامج غادي يديروا في ديك 4 سنين ولا في ديك 5 سنين ولا في ديك الفترة المتفق عليها، ياك؟ خدم مزيان الناس فرحانة، غادي تعاود تنتخب عليه، بمعنى سيحاسب سياسيا. وإلا تبتات عليه سرقات وأموال بحال هذا الشيء اللي شفنا وزراء ولات في راس مالهم 600 مليار، غادي يعيط عليهم القضاء اللي هو مستقل وغادي يحاسبهم. هكذا الناس كتحارب الفساد السي محمد. فيما يخص السلطة التنفيذية التشريعية، هي تراقب لا القضاء ولا السلطة سميتو، ولا تحاسب السلطة الحكومة الميزانيات والى اخره. بينما كنلقاو حنا في البرلمان ديالنا كاين شي حوايج ما كيهضروش عليها بتاتا، ما يقدروش يناقشوا مثلا ميزانية القصر جايه من عند الملك، هما عارفين الملك هو اللي حدد ليه الثمن، وعارفين ما يمكنش يحسبوا. كاين صناديق سوداء ما كيعرفوش المغاربه حتى شحال فيها، لان هذاك الشيء اللي كيخرج في لا لوا دو فينونس في الميزانيه العامه راه ما كاين ماشي حتى الثلث هو اللي كيدخلوا الميزان. فين كيمشيو الصناديق الاخرى يتصرف فيها الملك هنا من الله. ورا التلفزيون كاع الا بغيتي تقول ما كيعرف حتى حد، ما كيشوفها حد، ما كيمكنش القضاء يحاسب فيها ويكونتروليها، ولا حتى جهه مسؤوله انها تحاسب يعني فين هاد الفلوس، شحال ديال الفلوس كيدخلوا. اذا الا ما درتي، الا ما فرقتيش الصورات هي الاولى ياك، والرئيس الدوله تكون عنده صورات محدده، هادشي ما كيبقاش. بمعنى انا ما غتحاربش الفساد اصاحبي. كيفاش بغيتي تحارب الفساد وهو الملك هو اللي عنده هذا الشيء كله، فهمتيني؟ وهو يحدد يعني سميتو، وفي نفس الوقت يوهمونكم بان الحكومه. اذا هنا هاد الانتخابات راهم مقيومه بملايير على الشعب المغربي. ما الفائده منها ملي في الاخر الملك هو اللي كيسير البلاد، هو اللي كيحدد السياسات ديال البلاد. راه ملي كيخرج العثماني ولا يخرج اخنوش ولا يخرج شي واحد كيدوي، راه ماشي هضرته، راه الملك اللي كيدوي معاك عبر بالكيران او عبر سميتو. بحال مثلا ديك عفا الله عما سالف، واش كيتصحاب لك بالكيران ولا يجي قال لك عفا الله عما سالف؟ ولا يقدر يدير شي واحد فيهم شي حاجه وانتم كتشوفوا شحال من مره كطرا شحال من حاجه كيبقاو كلهم ساكتين كيتسناو تجيهم شي حاجه من القصر. جاتهم شي نوط سيرفيس راه غادي ينوضوا يخرجوا يهضروا، ما جاتهم حتى حاجه كيديروا راسهم ما كاينينش. علاش؟ انا عارفين راسهم مجردين من السلطه. وعلاش كنقول هاد الناس راه يساهمون في الجريمه؟ لان هاد المسائل هما كيعرفوها. تقدر انت اخويا المغربي ما كتفهمهاش مزيان، ولكن هما والناس السياسيين كيعرفوا هاد المسائل، ومع ذلك مصرين انهم يدخلوا للحكومه ويجلسوا يضحكوا عليكم، وتجي لاله منيب تقول لكم وانتم ما كتعرفوش تعزلوا اللي غينتخبوا. اجي نعزلوك انت دابا. اش غيمكن لك ديري في نظام مبني بهذه الطريقه؟ فهمتيني؟ حطوك انت في بلاصتو غديري اكثر منه. انا اللي كندوي معاك يحطوني هنا غندير اكثر بحاله.
علاش؟ لان غنعرف راسي ما كاين لا مراقبه لا محاسبه، انا اللي كندير كل شيء، انا اللي كنوجه كل شيء كيف بغيت، وانا اللي يمكن لي نحاسب كل شيء. وعاد في نفس الوقت عمرك شي واحد كيدير اربيطر، لان مشينا لواحد الارتيكل كاين في الدستور، والملك هو اللي على جميع السلطات ياك، وفي نفس الوقت هو اربيطر ما بين هاد السلطه وهاد السلطه، هاد السلطه وهاد السلطه، هاد السلطه وهاد السلطه، هو اربيط بيناتهم. وعمرك شي واحد اخويا لعب في الفرقه، انا نمثلها لك بالكره، مادام عزيز عليكم الكره وكتفهموا الكره احسن وقيله. عمرك شي واحد لعب مع هاد الفرقه وفي نفس الوقت لعب مع هاد الفرقه وفي نفس الوقت داير لهم اربيطر؟ وراه ما يمكنش اصاحبي. اش هاد التخربيق اصاحبي؟ راه هذا هو النظام السياسي المغربي كيفاش مبني. علاش كنقول لكم مرارا وتكرارا راه ما يمكنش ليك دير شي حاجه. ها هو كنعاود هاد الهضره وهي انا عقلوا عليها، قولوا قالها تاشفين واحد العدد ديال الحوايج قلناهم كيفهم واحد الانسان، يعني كاين اللي كيفهمها بيان سور، وكاين اللي غادي يفهمها من بعد، وكاين اللي ما غيفهمهاش كاع وقيله وما باغيش يفهمها. عمرك شي علاش كنقول اخويا النظام السياسي المغرب كيفاش مبني البنيه ديالو هي، وخليونا اخا حنا نفسروها لهم، نقولوا لهم اشنو الطريق فيهم. الا بغيتو فعلا، الا كنتو فريمون كتبغيو بلادكم وبغيتو تزيدوا بها لقدام، راه اول حاجه خص يتحارب اخويا، وهو انا غادي نديرها لك. هاد لي بوفوار اللي تقسموا، الملك او رئيس الدوله تكون عنده سلطه محدده، فهمتيني؟ بينما السلطه التشريعيه والقضائيه والتنفيذيه خاصها تكون منفصله ومنعزله، كل وحده بوحدها، وكل وحده تحاسب وتراقب الاخرى. هنا نقول لك واسي محمد غادي تحارب الفساد. نفس الشكل حتى في السلطه التنفيذيه الحكومه، راكم شفتوا بن كيران، وخرج بن كيران كيقولها لكم فمو، راه الملك هو اللي سميتو اللي انا ما غنتخاصمش مع الملك، قال لك الملك هو اللي كيحدد، انا جيت باش نخدم مع الملك. اذا علاش كنديروا انتخابات؟ هذا هو السؤال. كنديروا انتخابات باش نبينوا للعالم ان حنا عندنا انتخابات واننا بلد ديمقراطي، مع العلم ان احنا ما عندناش حتى حرف الدال من كلمه الديمقراطيه ولا اسس الديمقراطيه. اسس الديمقراطيه كتبنى على فصل السلطات، فهمتيني؟ وما كاين لا فتوى ولا يحزنون. باش دخل الدين في الدوله، انت باش تعرفوا راه ندخلوا لك في الدوله، ومنين نجيو نهضروا حنا على هاد المسائل خرجوا يقول لي لا انت كتكره الدين، انت كتكره هذه، وتوقع لي ديك الهضره والفهمه ديالك. اذا انت ولا كيجي شي واحد كيقول لي لا حنا راه عندنا الخصوصيه ديالنا بمعنى هو يريد الديمقراطيه الاسلاميه، راه ما يمكنش اخا. اعزل بغيتي الدين، راه الدين ديالها دوله دينيه تيوقراطيه، فهمتيني؟ وراه كتعيش فيها اصلا، راه هي هذه هي هذه التحتانيه. إمارة المؤمنين، الحاكم مقدس ولا يمكن لك محاسبته، هذه الدولة التيوقراطية.
الهرم، راه ما يمكنش ليك دير شي حاجه. ها هو كنعاود هاد الهضره وهي انا عقلوا عليها، قولوا قالها تاشفين في واحد العدد ديال الحوايج كنا قلناهم كيفهمهم واحد الانسان، يعني كاين اللي كيفهمها بيان سور وكاين اللي غادي يفهمها من بعد وكاين اللي ما غيفهمهاش كاع وحيله وما باغيش يفهمها. عمرك شي علاش كنقول اخويا النظام السياسي المغرب كيفاش مبني البنيه ديالو، راه ما يمكنش ليك تحارب لا فساد ولا استبداد ولا حتى شي حاجه بلا ما تبقاو تضحكوا علينا ولا تضحكوا على داك الشعب المستكلخ المستحمر وديروا فيه ما بغاو. هذاك الاخ اللي قال لك اللي هو برلماني قالوا لي طلع تاكل كرموس مزل ديال قلمين، يعني الحد الادنى او الاقصى اللي كان يمكن لك دير وهو مثلا ما غاديش يتسرق. يقولوا انت راجل مزيان اوكي، غادي دير شي حاجه في ديك المنطقه ديالك بديك الميزانيه اللي غادي يعينوا اللي حتعين لديك المنطقه صافي. واش غادي تحارب الفساد؟ ما يمكنش تحارب الفساد، لان الفساد اللي كنهضروا عليه اللي مشلل المغرب وما خليش يزيد القدام هو هذا. هو هذا راه ليا المسؤولين الصغار كل واحد شنو داير تماما. ما كيفاش بغيتي تحاسب؟ شكون اللي غيحاسب شكون؟ كيفاش بغيتي تحارب الفساد وانت ما عندكش الادوات باش تحارب الفساد؟ انت باش تحارب الفساد عطيه للفاسد الاول، فهمتيني؟ وتجي تقول لي غادي تحارب شي فساد ويجي هو باش تعرفوا هو نيت راه ولد الحرام الفاعله تيجي يضحك عليك كيقول لك راه انت اللي ما كتعرفش تنتخب الناس اللي خص المزيانين، وراه واخا نجيبوا حتى الملائكه من الجنه راه ما غادي يقدروا يديروا حتى شي حاجه مادام هو اللي كيترأسهم. بحال راه واخا نجيبوا ناس مزيانين وها ناس مزيانين نجيبوهم ها هما سيدي اوكي ياك نديروهم في السلطه التشريعيه في البرلمان، اش غيديروا؟ مجردين من السلطه. نجيبوهم في الحكومه اش غيديروا وهما ما عندهمش السلطه؟ لهم نقولوا لهم اشنو الطريق فيهم. الا بغيتوا فعلا الا كنتو فريمون كتبغيو بلادكم وبغيتو تزيدوا بها لقدام راه اول حاجه خص يتحارب اخويا، وهو انا غادي ندير لك هاد لي بوفوار اللي تقسموا. الملك او رئيس الدوله تكون عنده سلطات محدده، فهمتيني؟ بينما السلطه التشريعيه والقضائيه والتنفيذيه خاصها تكون منفصله ومنعزله كل وحده بوحدها. وكل وحده تحاسب وتراقب الاخرى. هنا نقول لك واسي محمد غادي تحارب الفساد. بينما انتم المظلمان، كلام موجه للمظلمان ماشي المسلمين كاملين، لا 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 لا، هادو هما المظلمان. فهمتيني؟ انصر اخاك ظالما بينما انتم المظلمان
كلام موجه للمظلمون ماشي المسلمين كاملين. لا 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 لا، هادو هما المظلمون. فهمتيني؟ انصر اخاك ظالما او مظلوما. وخرج دوي لينا على الوالده ديالك، واش امك ما كتساهمش في الجريمه؟ لان هذه كلها في حد ذاتها هي جريمه في حق الشعب المغربي، هي جريمه بما تحمل الكلمه في حق الوطن. عارف اللي كاين. وهنا راه الصفقات بيان سور، لان كاع اللي كيدخل لشي بلاصه من هنا راه كيدخل بالصفقه. قاضي الا بغى يخدم في المغرب وتعين خصو يعطي 15 مليون، هادشي كتعرفوه. عاد يدخل للبوست ياك لا لا. نفس الشكل الاحزاب هي داخله. اش غادا دير؟ اش غدير؟ يلاه قول لي، قول لي اش غدير؟ ماذا ستحاسب؟ لا شيء. هذا الشيء اللي شفنا مع البي جي دي واللي شفنا مع الحكومات اللي ما سبق هو نيت اللي غنشوفوه مستقبلا في صيغه اخرى بطريقه اخرى مع ناس اخرين. يعني وراه نفس الفيلم، نفس القصه كتعاود عليك المغربي. وإلا ما درتيش هذا الشيء اللي كنقول لك، ماشي كنقول لك انا اللي درت الدول المتقدمه، راه عمرك ما تقول لي راه تحارب شي فساد ولا شي حاجه. وانا لا زلت انتظر منك السي فسحه. سبني انا ماشي مشكل، عطينا شي كلمه في حق ام حجيب وتا حجيب. انا با الا صفر شي حاجه غنشهد به براسي. انا با الا ساهم في الجريمه غنقول لك با مجرم ولا امي مجرمه الا ساهمت في هذه الجريمه. يلا احنا غنسمعوا ونتسناو. نتوما اللي متقي الله وكتعرفوا الله وقالها ما تقالها، حنا ما كنعرفوش داك الشيء نتوما اللي كتعرفوا ليه. خليناه ليكم اصلا لان عرفناكم لا نتوما ولا حتى الباجده ولا السلفيين ولا تستغلون الدين من اجل الاغراض الشخصيه ديالكم.